كنعاود نجدد بكم الترحيب احلى مشاهدين، اوفى مشاهدي، مشاهدي برنامج لاله العروسة في ال prime الخامس، واول مسابقة داخل بلاطو، المسابقة اللي خاصة بالعرسان ديالنا. شنو مطلوب منهم العرسان ديالنا؟ غادي يمتطيو هذه الدراجة الهوائية اللي شوية صغيره، وعلى ظهرهم غتكون هذا ال cartable او المحفظه. مطلوب منهم ان يديروا هذا ال trajet على شكل 8 في مده ديال دقيقة و40 ثانيه. الى فات دقيقة و40 ثانية فاكيد بانه ما غاديش تحسب ليه اي نقطه. نذكر بحاجة مهمه، بان التنقيط غادي يبدا من 0 حتى ل6 نقاط. احسن توقيت هو اللي غادي ياخذ اكبر عدد من النقاط. ما غاديش نزيد نطول اكثر، وغادي نبداو المسابقة مع اول المتسابقين، ممثل مدينة زاكورة، وتحت تصفيقاتكم نستقبلوا مراد. مراد فاهم قانون المسابقه؟ فاهم قانون المسابقه. موجود. هذه اول مسابقة داخل البلاطو. احنا في ربع النهائي. واخا سيدي، على بركة الله، خذ بلاصتك. واخا. بسم الله، يعني بسم الله، توكلنا على الله، بسم الله. مراد. تخيل براسك غادي بنتك المدرسة ان شاء الله مستقبلا. ان شاء الله. آه. مستعد؟ مستعد. بسم الله. على بركة الله، ينطلق العداد. Allez مراد، allez، allez مراد، allez مراد، لعب شويه، لعب شويه، allez مراد، allez مراد، allez، allez، allez زاكورة، allez زاكورة، allez زاكورة، زاكورة. Allez زاكورة. Allez زاكورة، allez زاكورة. يلا يلا مراد، يلا يلا. يلا مراد، يلا. يلا، يلا، يلا. سي الله يسهل عليك. يلا يلا يلا. وحده، سير، bravo. Oui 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 مراد، oui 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 oui. يلا مراد. Allez، allez مراد، allez، allez مراد، allez، allez مراد، allez، allez مراد، allez، oui. باقي. حتى باقي. لا لا. شحال؟ صافي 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 صافي. كتحس بيه. صافي صافي صافي، كملت، درتي 5. مراد، صافي صافي. حل الشمارة، يلا. حطها. برافو مراد، bravo. Oui. Oui. اجي حدايا مراد، اجي، خلي الطاقم التقني هو اللي غيتكلم بديك الفكره، اجي. نعاونوهم شويه، راه كيعياو تا هما. اي، يعطيك الصحه، تحية مراد لك. Oui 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 مراد. مراد، في راسك زدتينا دوره cadeau. انا ما عرفتش شحال درت، انا كنشوف. كاس قالوا 4. راه قلت لي 4 ويزيد. كنتسنى شي واحد يقول لي صافي، ما كاينش نفسك لي صافي. حبس. ولكن شكرا على هذه الدورة اللي زدتينا. ما تخافش، لجنة التحكيم عارفه فوقاش غتحبس. كي جاتك المسابقة؟ مسابقة صعيبه، صعوبة بيكره صغيرة بزاف. ما نطولش Oui، عليك. Oui. مراد، سير تستراح، تبارك الله عليك. من مدينة زاكورة غادي نمشيو عند علال، ممثل مدينة سلا، وتحت تصفيقاتكم شوفوا واش غيدير. السلام عليكم. علال فاهم المسابقة؟ فاهم، الحمد لله. يلا تفضل. الوقت الوقت. موجود؟ توكلوا على الله. على بركة الله، ينطلق العداد. لا ما تدريش. Bravo bravo. يلا يلا يا ولدي. يلا يلا يلا، واقف واقف، bravo bravo. ما توكلاش على بلاش، وقاف وقاف. يلا يلا. ما توكلاش، ما توقفش. Bravo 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 bravo. هكاك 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 هكاك، يلا. يلا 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 يلا. يلا يلا. يلا يلا يلا. لا ما. اجي على كسول. ها خليها علالة، هما خليها، غيتكلفوا بها، خليها. ماش حدايا. تصفيقات على علال ممثل مدينة سلا. اجي علال اجي. شكرا بزاف. مرحبا. فين كاينه الصعوبة؟ ماشي بيكالا صغيرة. كملاش. البيضار صغيرة ولا صغيرة. ما تحكمتيش فيها؟ جينا طوال حتى شوية ديال حتى شوية ديال الوزن. كان خصك واحد اكبر. خصني شي واحد. هذا تفرج. معليش انا ما غنكثرش عليك الهضرة. تفضل سلا. من مدينة سلا غادي نمشيو عند أيمن ممثل مدينة خريبكة تحت تصفيقاتكم. أيمن عارف المسابقة؟ عارف. وعارف التراجي اللي خصك دير. موجود؟ كل خير موجود. تفضل أسيدي. برافو أيمن. غير بشوية عليك أيمن. اش قلتي الوالدة؟ الفران. مستعد؟ أيمن وقف. أيمن موجود؟ وقف ماشي. كيفاش وقف؟ سوقها واقف. كيما حس، بغى يقف بغى يجلس هو حر. ما لقيتي راسك مرتاح. أيمن مستعد؟ على بركة الله ينطلق العداد. برافو أيمن، برافو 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 أيمن، برافو أيمن، برافو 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 أيمن، برافو برافو أيمن. ألي خريبكة، ألي خريبكة، ألي أولي أيمن، أولي. برافو برافو برافو. أيمن، برافو. أيمن، ألي أيمن، ألو، ألي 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 أيمن، ألي. برافو برافو. ألي ألي ألي. برافو برافو أيمن، برافو برافو أيمن. سير مع التخاجي، سير مع التخاجي. تخاجي، تخاجي أيمن، تخاجي. تخاجي، هو. برافو أيمن، برافو. برافو أيمن. برافو برافو برافو. تبع تخاجي أيمن. تخاجي. برافو. برافو أيمن. برافو أيمن، برافو. بركة بركة بركة. وي. برافو برافو. برافو أيمن، برافو. برافو أيمن. وي. أيمن جاب لي الله بحال بغيتي يتهنى منك. كي حسيتي وانت كدور؟ زوينة فيما كاينة البيكالا. عزيزة عليك. والله لا تبارك الله عليك. حتى أنا من عشاق الدراجة الهوائية، لأنها مهمة بزاف، مهمة بزاف ومفيدة حتى للجسم اللي باغي يتحرك. جاتك لا، لا، المسابقة زوينة، مزيانة، زوينة. ما عندك عليها حتى شي إشكال. لا، ناضي. فتبارك الله عليك. شكراً. سير استراح. من مدينة خريبكة غادي نمشيو عند إلياس ممثل مدينة فاس تحت تصفيقاتكم. إلياس واقف، واقف، سوق واقف. موجودة إلياس؟ إن شاء الله. دقيقة وأربعين ثانية، 4 دورات. 4 دورات. خذ بلاصتك، يا ربي، تفضل. يا ربي. شوف الطريق نيشان إلياس. عندك السيركوي وسوق واقف. ويمشي عليك. على بركة الله ينطلق يلا، العداد. يلا، يلا، يلا. علي إلياس، علي إلياس، برافو. علي إلياس، علي إلياس، علي إلياس، علي إلياس، علي إلياس، علي إلياس. أجينا إلياس، أجينا، أجينا، إلياس، علي سيركوي، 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 علي إلياس، علي إلياس، علي، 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 علي إلياس، علي. لا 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 ماشي مشكل. كان المشكل الياس، انا من هنا وكنغوت وكنقول لك رجليك خصك تخدم بالضربه. هما قالوا لنا يمكن لك تحط رجلك، انت تمشي، قالنا الا حطيتو رجليك ماشي مشكل، زعما حنا ماشي. لا خصك تحركها، خصك تحرك البيكالا. الا جات شي مرة ودرتي رجلك ماشي المسابقة كاملة الياس وانت خدام برجلك. حاولت هضرت زعما، حاولتي، انا راه عرفت داكشي نقول لك. تبارك الله عليك، تفضل. برافو برافو، تبارك الله على عرساننا. كنتمنى ان المسابقة ما تكونش جاتكم كاع صعيبة، لان هذه اول مسابقة داخل البلاطو، باقي المفاجات كثيرة موجدين احنا في هذا البرايم. donc اللي ما حالفوش الحظ في هذه المسابقة باقيين قدامنا بزاف ديال المسابقات اللي تقدروا انكم تستدركوا فيهم الامر. دابا غادي نعطيكم مجموع النقاط اللي حصلوا عليها عرساننا في اول مسابقة داخل البلاطو. دائما غادي نبدا بمراد ممثل مدينة زاكوره اللي حصل على 4 ديال النقاط. علاش 4 ديال النقاط اموراد؟ لان لجنة التحكيم كتقول بانك انت زدتي دوره. علاش هنا انا كنقول لكم مطلوب منكم تركيز. حنا كنعيشوا ربع النهائي، يعني غلطه صغيرة تقدر تكلفك يعني المقعد ديالك في البرنامج، فمطلوب منكم التركيز في يعني المسابقات اللي جايين من بعد. من مدينة زاكوره غادي نمشيو عند علال ممثل مدينة سلا، للاسف 0 نقطة علال. أيمن ممثل مدينة خريبكا حصل على 6 ديال النقاط، درتي دقيقة و3 ديال الثواني. بالنسبة لإلياس ممثل مدينة فاس للأسف 0 نقطة، يعني انت بحال علال لأنك استعملتي رجليك بزاف. ما بغيتكمش تحزنوا، ما بغيتش يبان عليكم القلق، لان هذه فقط اول مسابقة داخل البلاطو، يعني مازال عندنا بزاف ديال المسابقات اللي تقدروا انكم تداركوا فيها الوقت وبالتالي تحصلوا على اكبر عدد من النقاط. غادي ناخذكم مشاهدينا الافاضل، وغادي ناخذ حتى عرساننا وعريساتنا والامهات اللي منورينا باش نمشي انا وياكم ونشوفوا العرسان ديالنا شنو داروا خلال هذا الاسبوع. 9. نعم. ناشطة. شحال؟ 8. نعم. ناشطة. شحال؟ 9. نعم. ناشطة. شحال؟ 10. نعم. ناشط. ناشطة. شحال؟ من الايجابيات ديال النشاط انه كيخليك تغلب على stress. الا كانت شي حاجة كتضحك كنضحكوا مع بعضياتنا، شي حاجة زوينة كنشدوا في بعضياتنا. من هذا المنبر بحكم التلفازه غادي كتوصل زعما لواحد الاكثر عدد ديال المشاهدين، باللي هاد الناس كاملين اللي معانا شهادة حق الصراحة، ناس زوينين، ناس طيبين، ما يحتاجوش انتقاد ولا شي حاجة. والديهم كذلك ناس الله يعمرها دار، زعما ماشي شي ناس قباحين ولا اللي يستحقوا داك الانتقاد اللي سلبي ولا شي حاجة بحال. بوحدنا بلا زعما وليداتنا، خرجت مع الصديقات ديالي، كل وحده دارت عندها مهمة مع الطبيعة وهاد الغابة الزوينة. بدلنا شوية المنظر ديال لوطيل وديال ديك المسابقة ديك الشيء. كنذكركم جمهورنا العزيز انكم كتعيشوا معنا اطوار ربع نهائي برنامج لالا العروسه. كيف قلت لكم عرساننا وعريساتنا بانه هذه كانت فقط اول مسابقة داخل البلاطو، يعني مطلوب منكم الاجتهاد اكثر والعمل اكثر، لان ما بقى بينكم وما بين الحلم والو، والحلم انه اكيد تحقق. الناس قبل منكم كان عندهم العزيمة والارادة انهم يوصلوا لداكشي اللي بغاو. داكشي علاش انا فكرت وطاقم الاعداد لهذا البرايم هذا اننا نزيدوا نحفزوكم اكثر ونشجعوكم اكثر ونستدعيو الفائزين باللقب لالا العروسه للسنة الماضية، وتحت تصفيقاتكم غادي نستقبلوا ممثلي مدينة الدار البيضاء هاجر ونبيل. مرحبا هاجر، لاباس عليكم؟ هاجر ونبيل اللي فازوا معنا بلقب لالا العروسة السنة اللي فاتت. مبروك عليكم اللقب مرة اخرى، ومبروك عليكم الدويره، ومبروك عليكم ال bébé اللي جاي في الطريق. الله يكمل بالخير. يا ربي امين. لاله دنيا، اولا كنشكركم بزاف على الاستضافه. لي الشرف انني نشوفك مرة اخرى دنيا. مرحبا. انني نحضر مع الجمهور الكريم، لا اللي حاضر معنا لا اللي كيشاهدنا من خلال شاشة التلفاز. انا صراحة فرحانة بزاف. عشنا دوك بدينا كنسترجعوا الذكريات، كنعيشوا نفس الاجواء، وصراحة غادي ناخذ زعما la parole باش انني نتمنى حظ سعيد للمشاركين كاملين. أكيد. ونقول لهم باللي هذه مسابقة وتجربه، هذه تجربه اللي زوينه. ان شاء الله واحد فيكم اللي غادي يفوز، ولكن زعما en fin de compte كلكم فائزين. أكيد. واللي ما فازش ما يتقلقش، وراه الحياة زعما باقا قدامكم، والله يسخر لكم جميعا ان شاء الله. امين. هاجر. نبيل، ملي دخلتي عندنا البلاطو اكيد انك تفكرتي المسابقات وتفكرتي داكشي اللي داز عليك، ولكن كانت عندكم الارادة. ها؟ السلام عليكم. كنبغي نشكر بعدا الجمهور الكريم اللي كان مشجعنا وباقي كيساندنا لحد الان. اكيد، لانه ولا متابعكم على صفحة التواصل كنشاركوا معاه زعما الزوينة والخايبه. وكنبغي نشكرك لاله دنيا. مرحبا. رجعت بزاف ديال الذكريات. ذكريات انا جميلة. متوتر دابا في بلاصتي بحال انا اللي غنلعب les jeux دابا. كنبغي نتمنى حظ موفق للجميع ان شاء الله، وكنبغي نعطيكم نصيحة ليا، غير ركزوا ان شاء الله راه غتوصلوا دقه دقه بشوية بشوية عليكم. كيف قلتي يا نبيل، هذه هي النقطة المهمة اللي دويت معها على عرسنا وحنا في بداية البرايم، قلت لهم التركيز التركيز التركيز، لأن نعاود نذكركم بأنكم كتعيشوا ربع النهائي، وربع النهائي ما ساهلش. في نهاية الحلقة غادي غادرنا واحد وغيبقاو ثلاثة، يعني فكروا في هذه النقطة بزاف بزاف. نبيل وهاجر، الحياة غدا مزيان؟ الحمد لله. صراحة من بعد البرنامج الحياة غدا مزيان. برنامج كيعلمك بعدا بزاف د الحوايج، كيعلمك الصبر، كيعلمك اننا كنتقربوا من بعضياتنا اكثر. والحمد لله لحد الان زعما كلشي مزيان. يعني الفقرة ديال لاله ام الفضل نفعاتكم؟ لا كتنفع اي حاجة، فلا العروسة كتنفع. سمعتوا واش كنقول؟ تبارك الله عليكم هاجر ونبيل، شكرا لكم ونورتونا، وكنتمناو لكم حياة سعيدة، والله يجيب ال bébé على خير يا ربي. يا ربي. شكرا لكم. شكرا تفضلوا. لكم. شكرا. شكرا هاجر ونبيل. وكيف قلت لكم عرساننا، ضروري انكم خاصكم تردوا البال. دابا غادي نخرجكم من جو المسابقات، نتوما وجمهورنا العزيز والامهات العزيزات ولا حتى الجمهور اللي كيشاهدنا داخل وخارج ارض الوطن. غادي ناخذوا استراحة فنية مع النجمة الفنانة رجاء بالمير، ونرجعوا نكملوا. اش هاد الزين تبارك الله ما شاء الله. شهرتي. الله وسلام على إلى اليوم انا راه مستضفه جارتي. اول مرة كنعرفك جارتي. شوفي انا عرفتها من شحال هادي. اختي ما تلاقيناش اختي، خاصنا مازال كاين شله ما لاتي. تحية للوالده ديالها وكنشكرها على داك باداز. بصحتك. واحد سيدي مولاي الباداز ما نعاودش دابا باقا نوبتك انت. اش غطيبي؟ لا غتعاودي طيبي لينا دنيا محال غتباتي بجوعك انا نقول لك. رجاء تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. اغنية جميلة وانت اجمل. الله يحفظك لي يا حبيبتي. اكيد. واش هذه داخله في الجديد؟ كاينه هذه من القديم، اللي جاي ان شاء الله هو الجديد. بغينا نعرفوا شنو هو الجديد ديال رجاء بالمير. الجديد غيكون ان شاء الله واحد الديو انا وعمر اللي نكهة جديدة في زعما علينا حنايا لون جديد. انا جا عندي عمر وقلت لي شوف انا راه ال disque المفضل وكواك عباد. بغيت مقطع ياك الجمهور. دابا وما كذبوش من اللي قالوا لا ثقة فيك يا ليام، ولاد الناس فيك قلالوا البنات كرهوا الغرام، واللينا عايشين معادلة ما ليها حل ولا حساب، كلهم في الحب الدالة ما بقى عايش غير العذاب. وكواك عباد الله أشهد الحالة ولا كاين شي حفلات قريبه غادي يلتقي فيها الجمهور برجاء بالمير داخل وخارج ارض الوطن، الناس غيبغي يعرف. اكيد عطيهم ال scoop. ان شاء الله غادي تكون واحد الاغنية اللي غادي تصور برا المغرب ان شاء الله يا ربي، وغادي ناكلوا عليها برياني هذه المرة. ها ايوا صافي انا فهمت. انديا. يعني هذه غتكون مفاجاة. رائعة وغنتسناوها على احر من الجمر. رجاء بالمير، نجمه وفنانه الغزالة، نورتينا حبيبتي، وباقي نغرجعوا لك. الله يحفظك. شكرا لك. من بعد ما استمتعنا بهذه الأغنية الجميلة للنجمة الفنانة الرائعة رجاء بالمير، غادي نكملوا معكم في جو المفاجآت والمسابقات أيضا. ما تمشيو فينا، راجعين لكم بعد الفاصل. يكونوا فيها الازواج والام، شنو مطلوب منهم؟ الزوجين غادي يكونوا فوق هاد ال tournette اللي غتكون تدور، والزوجة غتكون جالسة، والزوج غادي يكون واقف. مطلوب منه انه يمد لها بالقطعه بالقطعه باش انها تطويهم، وهو يمد الوالدة ديالو اللي غتكون حدا هاد البلاكار باش انها تقدر تستفهم. كل جوج ديال القطع بنقطة واحدة. مده ديال المسابقة دقيقة و50 ثانية، ما غاديش نطولوا، غادي نستقبلوا تحت تصفيقاتكم ممثلي مدينة زاكوره مراد وابتسام ولاله عزيزه. لاله عزيزه تفضلي. مراد وابتسام بلاصتكم. ابتسام خدي وضعية المسابقة، يعني هتكوني جالسة. موجودين؟ نقولوا بسم الله. مراد. موجود. واخا سيدي، على بركة الله ينطلق العداد. قلت نسارحوا شوية. قلت وسير استراحة سيدي، خذ راحتك. كي جاتك المسابقة؟ مسابقة شيقة الصراحة. عائلية يا كان خاصها عائلية. انسجام. وكان خاصها شوية ديال اش ديال راه عندك جمهور الثبات فوق. خاص شوية ديال التوازن ضروري. تبارك الله عليك مراد، مع ذلك كاين 4 القطع، يعني عندكم 2 ديال النقاط. تبارك الله عليك، مرحبا، تفضلوا. من مدينة زاكورة غادي نمشيو لمدينة سلا، وتحت تصفيقاتكم غادي نستقبلوا أسماء وعلال ولاله فاطمة. السلام. وعليكم السلام. لاله فاطمة موجودة؟ واضح عندك الأمور، تفضلي خدي بلاصتك حدا البلاكار. علال وأسماء غادي نطلب منكم تطلعوا. غادي نحلو دابا ولا؟ اييه يعطيك، هو غيمد لك وانت ستفي. نحلو دابا؟ اييه، لا بلاتي صبري حتى يدير، بغيت تحلي حل. لا شوفي علال. علال موجود؟ موجود. مستعدين؟ ان شاء الله. واخا سيدي، على بركة الله ينطلق العداد. لا لا فاطمة جي حدايا. كيدوخ هو. المسابقة كاملة وانا كنسمعك. طويل مزيان، طويل عزيز عليك الطويل حوايج من كاع. تاويل. ياك عزيز عليك التاويل. ناري هو كنتساوي. قالت لك الا ما كانش التاويل لا فاطمة كتعصب، راه مقابلك طويل مزيان، طويل مزيان. ضروري. جاتك المسابقة على والطوخ. علاش دوخت؟ يمس الاربعة تندوخ. وزوين نقول لك واحد الحاجة، وبعد هذه حسن شوية من بشكليطه ياك؟ وتفك الله مع الوزن راه صافي. راه داكشي علاش كنديروا لكم المطبات. اسماء لقيتي راسك جالسة مرتاحة ساهله الخدمة ياك؟ وتبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم. عندكم بلاتي خنشوف قدامي علال كانوا 4 ديال القطع، يعني عندكم حتى نتوما 2 ديال النقاط. تفضلوا. من مدينة سلا غادي نمشيو لمدينة خريبكة وشيماء وأيمن ولاله سمية تحت تصفيقاتكم. شيماء وأيمن تفضلوا بلاصتكم. لاله سمية حتى انتي. أيمن موجود؟ موجود. شيماء؟ موجودة. سير سيدي على بركة الله، ينطلق العداد. شوية شوية شوية، هز هز هز، سروال سروال أيمن. عطيني حاجة أخرى، عطيني حاجة أخرى، بيدك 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 بيدك. شوية أيمن، شوية شوية. ماما يديك بشوش. ماما بجوج يدين بشوية. اجي هدايا لاله عزيزه، لاله عزيزه سمية ولا لاله سمية، تعالي حدايا. شيماء اجي بغيتك انت spécial. نسيتي على سميتي. بقيت مركزه مع شيماء بزاف. شيماء انت حاضيه مع الرماي اللي يجيك فوق راسك. ديما كنت نهضر باقا كندور. اجي دابا انا بغيت نفهم كيفاش كتقولوا لا ما تعطينيش هادي، عطيني اخرى. دابا هذيك la chemise غادا تكرفصني في الطويان. خصني حاجة ساهله. خدمت معاك. لا بالعقل، خدمت معاك الذكاء. لا لا ياك. تبارك الله عليكم، عندكم 3 ديال النقاط. تبارك الله ديال لاله سميه بلاصتك. من مدينة خريبكة غادي نمشيو عند اخر المتسابقين سميه والياس ولاله مونيا ممثلي مدينة فاس. سمية وإلياس، لاله مونيا تفضلي ليا لبلاصتك. سمية وإلياس طلعوا، خدي تنتي الوضعية اللي غترتاحي فيها. بسم الله. سمية موجودة؟ إلياس؟ كله موجود. نبداو؟ إن شاء الله. على بركة الله ينطلق العداد. مازال. سير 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 سير. C'est bon. Bravo. عطيني السراول. وا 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 وا. وا وا، زيد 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 زيد. ما وقعش. سير سير، انا سيرينا، يلا نعس. سير سير. بقات عندكم 30 ثانية. مازال الحال، كنكملوا هذه ولا؟ صعيبة صعيبة صعيبة. عاود عاود عاود. سير الحال. ثانية. نوض نوض نوض. 20 ثانية. هاك. مالك يا الياس؟ ها بشوي عليك تست. يلا. ها بشوي عليك يا الياس. شوف سمية واخدة وقتها تستراح. لا لا منير. انا كتبان لي إلياس، إلياس. قفضة. لا. شمرتي. جد والعامل. شمرتي وقلتي صافي. ربي. كلشي عند ربي قريب. سمية تحمستي حيت كنتي جالسة. مشكل انني انا ما كنعطيش حوايج، غير ما عرفت كيفاش. دويتي مزيان وخدمتي ذكية. اش قالت لك؟ عطيني على السراول باش تسالي دغيا. جاتني الطوية السراول سهلة. اسهل. ايه ماشي بحال القميجه. قميجة. عنشة. السروال دغيا. ولكن برافو عليك لانك في الدقيقة 90 داركتوا شوية الامر. الحمد لله. ان شاء الله يا رب. لذلك حصلتوا على 3 ديال النقاط. بارك الله عليكم. تفضلوا. هذه نديرها معنا. رمي معاك صافي يا سيدي، ندي معاك. تخرج. وبعد ما تعرفنا على النقاط اللي حصلوا عليها عرساننا وعريساتنا والامهات في هذه المسابقة الاسرية، غادي نمشيو ونشوفوا الامهات ديالنا اش داروا في المسابقة خارج بلاطو. رجعوا نكملوا. وبهاد المواد والنكهات المختلفة اللي قدامنا خاص الأمهات يعقلوا على المكونات اللي كيتشكل منها الشامبوان اللي تعطاهم، ويصوبوا ماسك بنفس المواد الطبيعية من زيوت وفواكه ومكونات أخرى اللي شافوها في المنتوج. هذه كتطلب الذكاء والعقل. ايوا ان شاء الله كنتمنى نكون فهمت شي حاجة ونكون عاقلة على المكونات اللي غادي نجمع ان شاء الله باش نجيب شي نقيطات نعاون بهم ولادي ان شاء الله يا ربي. بسم الله. وقيلا داك الشامبوان اللي شفت فيه الزعتر. المكونات اللي عرفتو باش نخلطو، والكمال على سيدي ربي. هما خدامين ان شاء الله غادي نبداو داكشي اللي غادي نقد عليه. من المسابقة انني شفت شامبوان وخصني نشوف المكونات اللي فيه هما اللي يعني نخدم بهم. تبارك الله على الامهات ديالنا، وليتوا خبيرات في ماسكات الشعر والعناية بالبشره. شتكم تضحكوا؟ ها انا بنتو لي وليتو خبيرات زعما. الصراحة خصنا عريسات خصهم يستعنوا بالخبرة ديالكم في ماسكات الشعر. لاله عزيزه اختي داكشي اللي في الشامبان درت المكون اللي في الشامبان ودرت في التزمتي انضبطتي. انا قلت داكشي اللي كان، ما زدت شي حاجة ما نقصت شي حاجة. شوف عطيتينا احساس بانك انت دابا راك. فيزيائية، خلطي بالعبار. ما عرفت اختي دنيا اش درت. دابا انت بينك وبين راسك اش كتقولي درت؟ والصراحة كان عليا ندير غير الزيت ديال الزعتر والزيت ديال الحامض. الله، ايوا سمعتي لي الخير. لا دابا حيت السؤال ما فهمناش بزاف، مع قالت داك المكون اللي في شامبوان. داكشي اللي غلطني، قلت يعني داك الزعتر كان في شامبوان والزيت ديالو كان في شامبوان. ياكي؟ داكشي علاش درت الزيت وفي نفس الوقت زدت الزعتر. تايقه ولا ما تايقاش؟ تايقه ولا ما تايقاش؟ وقلت واقيلا غنجيب شوية بعدا. غتجيبي شوية بعدا. الله اعلم. واخا يا لاله. قلت الله اعلم. بلاتي انا دابا من عندك انت غنقز لاله فاطمة، واخا ما كانش خصني نمشي عندها، ولكن ها لاله فاطمة. نعم الحبيبة. كدوري في راسك. ايوا انا اختي قالت لي الزيوت، درت الزيوت في خاطر وحده طلعت ماكس هو هذاك. راسك. ونكذب عليك داكشي اللي عرفت درتو. خلطتي كلشي. قالت لي الزيوت. ونوض بحالها. واش بندير؟ واصلا الشعر كيبغي الزيوت. ايوا راك عارفه. لاله سميه. انا الصراحة كنقلب على زيت البنان، ما كاينش اصلا زيت البنان، كنقلب عليه. اختاريه لينا ان شاء الله في المختبر ديالك في الدار، خرجي لينا زيت البنان. انا بعدا اول وحده غادي نجي نشري معاك. لاله بونيا. انا بغيت نبتكر. فاس معروفة بداك الابتكارات والتواول وهاد، بعدا هي الماكلة ما نهضروش عليها. لا الحمد لله. اش درتي ليا فهاد؟ بغيت نبتكر الزعتر مزيان للجلد هاد الشعر. اييه. فهمتي، بغيت نتفنن. ايوا. ومازال مازال ريحه الزعتر عندي في نيفي لحد الان. سميه خصك انت ولا لمونيه ديروا مختبر في الدار. هاد حرص على هاد النقطة. انا غنهرب. يديروا هما بجوج انا غنهرب. خاف يطرد تقول في الدار. تبارك الله على الامهات ديالنا، تبارك الله على عرساننا وعرساتنا. جمهورنا العزيز كيف ما كتشوفوا قدامنا هنا آلة ديال الغسيل اللي غادي يفوز بها، اللي غيفوز معنا بالمرتبة الأولى في هذا ال prime هذا ويتأهل معنا لل prime الجاي. ودابا غادي نعطيكم النقط اللي حصلوا عليها الأمهات في الماسكات. ماسكات الشعر، مسابقة خارج البلاطو. غادي نبدا بلاله عزيزة ممثلة مدينة زاكورة اللي حصلات على 6 ديال النقط. راك وليتي خبيرة. لاله فاطمة ممثلة سلا للأسف 0 نقطة، معليش تعوض. خريبكة أيضا 0 نقطة، وفاس أيضا 0 نقطة. من بعد دابا ما تعرفنا على النقط اللي حصلوا عليها الأمهات في المسابقة خارج البلاطو، غادي ناخذوا استراحة فنية شعبية مع نجم الأغنية الشعبية الفنان الكبير دريس البوعزاوي. الفنان الكبير دريس البوعزاوي. سي دريس مرحبا بك. كبير هذا. أسي. ميرسي، شكرا، merci beaucoup. نورتينا والف مرحبا بك وبلاطو لاله العروسة راك في الدار. الله يطول عمرك. والله يخليك، انا النور وجودكم والنور ديالكم، وانا جيت سعيد نكون معكم في هذا ال prime اللي حاضرين هاد الازواج وهاد الزوينين الشباب الوالدين ديالهم الله يخليهم ليهم، وجيت سعيد نكون معكم بالاخص نكون معايا دنيا الله عزيزه الغالية. الله يخطيك سي دريس. اكيد ان الجمهور ديالك كيتسنى الجديد، حنا مقبلين على موسم الاعراس وما شاء الله تبارك الرحمن الخدمة كتكثر. واش كيحتاج انه موسم الاعراس دائما فيه الجديد surtout في الفن الشعبي؟ الجديد في الشعبي كاين، الجديد في الشعبي كاين، غير الاعراس كتبقى كاين واحد العادات في العرس كيكونوا عاديين، كيبقاو دخلت العروسة اغاني على العروسة عاديين قارين voilà قارين، ولكن الفنان اللي عنده واحد النمط معين في الاغنية كيبدا خصو يجتهد باش يكون ديما عنده الجديد مع الجمهور ديالو، سواء العراس سواء خارج العراس. اكيد، وحنا بغينا نعرفوا الجديد ديال سي دريس. كاين واحد الباشا حمو، الله معانا لابسه الاحمر، الباشا حمو. الباشا حمو واحد الساكن سميتو الباشا حمو ديال الجدبانيت. هذا داخلين في السواكن، داخلين في السواكن والاغاني الروحية. وانا كان غنتسنى هذه الاغنية بفارغ الصبر السي دريس. وشكرا لك نورتينا، مازال غادي نعاودوا نرجعوا لك. الراس العين. مرحبا مرحبا، شكرا لك، مرحبا مرحبا. من بعد ما استمتعنا بهذه الاغنية الجميلة مع نجم الاغنية الشعبية الفنان الكبير دريس البوعزاوي، غادي نكملوا في جو المسابقات، ولكن بعد الفاصل ما تمشيو فين. رجعنا لكم مشاهدينا الاوفياء من بعد الفاصل ومسابقه الدوبلكس. كيف ما كتشوفوا معايا، الامهات ما كاينينش هنا لانهم متواجدين على برا. مسابقة الدوبلكس هي اللي كنطرح فيها اسئلة على التوافق الاسري. هاد المرة غادي نطرح اسئلة على الازواج ديالنا، وغادي نشوف واش غادي يكون توافق ما بين الاجابة ديالهم والاجابة اللي غيعطيوني الامهات. وكنذكر بان هذا السؤال هذا مطروح عليكم كاملين. اول سؤال تيقول، غادي نبدا دائما مع ممثلي مدينة زاكورة ابتسام ومراد. السؤال الاول تيقول، شنو هو اول cadeau جبتيه لحماتك؟ اللي ما جابش يقول ما جبتش. مراد، ابتسام. نعم، احنا كنفكروا. نسيتي؟ Normalement هي اللي خصها تكون عاقله. حيت انا قلت شنو هو اول cadeau. كنجيبوا لها les cadeaux بزاف ما ابتسام. نقولوا جلابه ياك. انا كيبان لي هذا السؤال موجه اكثر للعروسه. ها؟ نقولوا جلابه. هي راه قالت لي قبيلة شنو. ما عقلاش ابتسام؟ واخا لالا. لا لا دنيا. اش؟ واقيلا تذكرنا. قول. جلابه. جلابه؟ اييه. مأكدين؟ ان شاء الله. واخا سيدي، انا غادي نمشي نشوف لاله عزيزه شنو غتقول. لاله عزيزه. نعم اختي دنيا. مزيانه مرتاحة؟ الحمد لله. ماشي هو هذاك؟ كل شيء هو هذاك، الله يكون السؤال هو هذاك. لا غادي يكون هو هذاك. ان شاء الله. انا بغيت منك جواب. الصراحة ابتسامة اول cadeau عطاتو ليا في عيد الميلاد ديالي، عطاتني السرتله. كاين انت صعبش عليا انايا. انا cadeau. لا لا لا، ما تقوليش انا والله العظيم الا مشيت. اسمع مراد، انا قلت هذا السؤال موجه للعروسه. ما ركزتش. الجمهور قلتها؟ لا، حيت ولدي جاب ليا هو الريحة. حماتك، على هذه حماتك انت ولا امك؟ لا ما صافي ما ماشي مشكل. هذه امك. ما كتبش. حماتها هي. صافي. لاله عزيز. انا اختي دنيا، حيت هو جاب لي الريحة ولكن هي جابت لي الصراحة السرتله. ايوا واش بغيت سعداتك بها هي، ما هو الريحة غير خليها عندها، واش بغينا شي ريحه؟ باقي جبت شي cadeau. لا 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 عزيزه معليش، تعوض تعوض ان شاء الله في السؤال الجاي. تبارك الله عليك. لا لا يخطيك. نقول لكم تنعاودها، ركزوا. هذا السؤال موجه للعريسات. اول cadeau جبتيه لحماتك، انا قلت حماتك بمعنى انه موجه ابتسام. كون قلت امك غتقول لي انت مراد. انا ما ركزتش الصراحة. وركز. البرايم الخامس، ربع النهائي. من مدينة زاكورة غادي نمشي مباشرة لمدينة سلا عند أسماء وعلال. وأسماء، أول cadeau جبتيه لحماتك؟ كنقول بيجامة. واش قدرتي ولا عاقلة ولا؟ لا، كنقول الله هي تبقى عاقلة. الله هي تبقى زعما أول حاجة عطيتها ليها. هي هاتيك. بيجامة. أول cadeau جبتيه ليها. لا خالتي هذا ليك. أنا غادي نمشي عند لاله فاطمة. الله. حماتك ماشي امك، زيدي قول لي بحال على الله. شوفوا لاله فاطمة. لاله فاطمة. نعم لاله. كتسمعيني يا الحبيبة؟ اييه. يلا اعطيني جواب. اول مرة جات لعندي جابت لي بيجامه. شوف عندي لاله فاطمة عقلت. داكشي اللي قالت لي، قالت لي يا لاله فاطمة يا ربي تعقل، انا جبت ليها بيجامه. لاله فاطمة. نعم الحبيبة. عاقلة على اللون. جابت لي الموف. والله يعطيك الصحة، شو الوالدة دايرة مجهود باش تربحكم. قالت لك جابتها لي موف. موف. عاقلة. دابا كون قلنا لها واش قطعه وحده ولا قطعتين غتعطينا التطبيق. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. من مدينة سلا غادي نمشي لمدينة خريبكة عند شيماء وايمن. شيماء. بارفان. جبتي لها بارفان؟ يا لاله ويا لاله يا ختي وسعدات حماواتكم بكم. انا غادي نمشي عند لاله سميه ونشوف شنو غيكون الجواب ديالها. لاله سميه. السلام عليكم دنيا. وعليكم السلام يا الحبيبة. عاقلة على اول cadeau جابته لك شيماء؟ ركزي. عاقلة مزيان. جابت لي pack فيه بارفان وفيه حليب. عرفتي لاله سميه؟ oui. قبل منك لاله فاطمة طرحت عليها نفس السؤال وقالت لي بيجامه، وملي قلت لها اللون قالت لي موف. متاكدة. عاقلة باش ما تزقلهاش. دابا انت بحال درتي بحالها، عطيتيني التدقيق، جابت لي ال pack وفيه ريحه، انا عندي الغرض بديك ريحه. هذاك الشيء اللي كاين. تبارك الله عليك لاله سميه. من مدينة خريبكه غادي نمشيو لمدينة فاس. سميه ولا لمونيه؟ سميه. دابا انا حشمانه. حشمانه حيت مازال ما جبت لها حتى cadeau. ما جبتيش؟ مازال هكا. شوف، ولكن باش نشوف واش غتعقل. ولكن هاد المرة من مور ان شاء الله هذا غنجيب لها cadeau. تغرقيها cadeau يا غنغرقها، تجيبها غير انا غنقول صحيحه. لك حاجة وحده تقول لي يا ربي ما جابت لي. يا ربي. حيت هذه هي المهمة، النقطة ديال ياك الياس. معقولة الصعب. وحنا غنمشيو عند لاله مونيا ونتمناو. لاله مونيا. نعم حبيبه دنيا. شوفي انا طرحت سؤال بغيتك تركزي كما الامهات، اعطيني جواب على اول cadeau جابتو ليك كنتك او عروستك، قولي. هي جابت لي واحد ال ensemble كحل. هذا وقيلا شتيه من بعد. برافو برافو. كان هذا اول سؤال، ودابا غندوزو مباشرة لثاني سؤال. وثاني مرة كنقول لكم تركيز. دابا انا داويه معاك امورات زاكوره، اسمع مزيان. شنو هي اكثر كلمة كتعاودها الوالدة ديالكم؟ يعني انت اكثر واحد غادي يعرف حيت غندوي على امك. اكثر كلمة متعوده كيولي بحال التيك كتعاودها على فمها بزاف. ياك فهمتي السؤال؟ فهمتوه كاملين العرسان؟ السؤال فهمتوه؟ OK. مراد قول لي، لا ما كاينش قول لي. نقول ما كاينش. تقول ما كاين؟ واخا سيدي، انا غادي نمشي عند لاله عزيزه ونشوف. لاله عزيزه. نعم اختي دنيا. انا سولت مراد قلت لي شنو هي اكثر كلمة كتعاودها الوالدة ديالك بزاف، عطيني جواب. واش لا ما كنقولوا دنيا، عطيني وحده. كنقولوا وياه. وياه راه الجواب غلط. وحتى هو كيقول وياه. ها سمعتي لاله عزيزه قالت لك وياه وياه. لاله عزيزه من قبيلة وانا كنقول ليه ركز، وراه قالت لك كتقول بزاف ما يمكنش. معليش معليش ان شاء الله. داكشي اللي كاين لاله عزيزه، تبارك الله عليك. من مدينة زاكوره غادي نمشيو لمدينة سالا. علال، اكثر كلمة عارف الوالدة كتعاودها بزاف على فمها؟ يدير الله الخير. يدير الله خير بصح. هي ملي جات عندنا البرنامج كتقول لك دير الله خير، اللي دار الله، اللي دار الله، يا ربي دار الله، تكون هذه هي الكلمة الصحيحة. واخا غنمشيو نشوفوا لاله فاطمة. لاله فاطمة، شنو هي اكثر كلمة كتعاوديها بزاف على فمك؟ ها اللي قلت لك، ها اللي قلت لك. اسماء وقالت لك يا قلتها لك وراه زقلتيها. شوفي هي البيجامه صدقات ليا، ولكن ها اللي قلتها لك ما صدقاتش. ماشي مشكل. لا فاطمة. نعم حبيبه. انا شوفي انا غنخرج شوية. منين الاصل؟ جدرد الوالدين ديال الاصل من مولاي بوشا الخمار، اقليم تاونات. الله، كنوجهوا لهم احلى تحية يا العزيزة ديالي. يا الحبيبة ديالي. تبارك الله عليك لاله فاطمة. الله يخلي لك صحتك. راكي منورة. لا يخطيك، شكرا لك. وشو علال عقل يا قلت لك. هذه ما خاصكش تنساها، تبقى لاصقه لك في الدماغ. من سنة غادي نمشيو عند ايمن. ما كاينه حتى شي كلمة، ما كايناش. ما كاينه حتى كلمة. مأكد؟ على الله. دابا انت قلتها على الله وصافي. على الله. تصورت تبقى عند الوالدة لاله سميه. دورت هذا ما بانت لي والو. وصافي سيدي، حنا غنتمناو لك التوفيق ونقولوا يا ربي تكون هذه هي الصح. يا ربي. لاله سميه. شنو اكثر كلمة كتعاوديها بغيتي تجيبيها لاصقه بحال الريحه؟ كنظن bien sûr، تنقول bien sûr بزاف. Mais excuse-moi، اش بغيتي دابا؟ هي كتهضر معاك تقول كتهضر معايا français. Bien sûr، مابقاتش بغات تدوي معاك كاع بالعربيه. راجلها استاذ ديال ال français بزاف. ها وتحية لي، تحية لجميع الاساتذة والمعلمين في بلادنا الحبيبه. واش هذه زقلات ليها لاله؟ صح ماشي مشكل. زقلات لي، قال لي ما عرفتش وما كنظنش، ما كنظنش. معليش، تبارك الله عليك والله يحفظك العزيزه، الله يحفظك. من قريب كاع غادي نمشيو لمدينة فاس والياس. كنقول الوالدة كتقول ديما ايوا صافي، ايوا صافي، ايوا صافي. ايوا صافي. صافي، هذه الا ما عرفتهاش ايوا صافي. ايوا صافي. ايوا صافي. ايوا صافي. ايوا صافي. بعدا انا هذا جهدي عليكم. ايوا صافي. انا غادي نمشي نشوف لاله مونيا غادي تقول. لاله مونيا. نعم حبيبه. يا ربي تجيبيها لاصقه هاد المرة. نطلبوا ربي خير. قولي لي شنو هي ديك الكلمة اللي ما كتحيدش من فمك كتعاوديها بزاف؟ ايوا صافي. الله، برافو. برافو عليك. ايوا اسياد ياك. هاد المرة شوفي هادي جبتيها لاصقه. صدقات لك هاد ايوا صافي. ايوا صافي. ويا لاله مونيا ايوا صافي، وحتى حنا تهنينا وسالينا حنا هاد الدوبلكس. برافو ماما، برافو برافو. تبارك الله عليك. تبارك الله على عرساننا وعريساتنا وعلى الامهات ديالنا بالخصوص. ودابا غادي نعطيكم مجموع النقط اللي حصلتوا عليها في هذه المسابقة اللي انا شخصيا كنحمق عليها، مسابقة دوبلكس. غادي نبدا دائما ممثلي مدينة زاكوره، للاسف 0 نقطة، معليش تعوض. لا حصلوا على 2 ديال النقاط، خريبكه 2 ديال النقاط، وفاس 2 ديال النقاط. دابا وصلت اللحظة اللي كنستناوها الجميع، غنستقبلوا تحت تصفيقاتكم العزيزة الغالية لاله ام الفضل. جبتي صحاباتك معاك؟ وي يا حبيبتي، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تحية طيبة للجميع المشاهدين معنا فيما كانوا هنا ولا ليه. تحية طيبة كبيرة بزاف، عاد تتمنى لكم إن شاء الله سهرة تكون غزالة ورائعة مع الجميع، مع لاله العروسة. لاله أم الفضل، أنا ما كتحلاش بلا بك. أنا وحدة يا حبيبتي ما متفقاش معاك. علاش خليتي لي صحاباتي كيتسناو على برا؟ كتجبدوا لي الصداع. ايوا لا، ايوا خرجي البنات الصغار تخليهم يتسناو، وتخليو لي صحاباتي كيتسناو. انا بتخرجهم يضربهم شوية البرد، فهمتي؟ طرحت عليهم اسئلة عاونوا بها وليداتهم، راه حنا في ربع النهائي. لا وي، الله يكمل بخير ان شاء الله، بالنجاح للجميع في كل شيء ان شاء الله باذن الله. ولكن من قبيلة ملي كنا في الكواليس كنشوفك ما هياش، وبنتي ليا ساهيه وما بغيتش نهضر معاك، قلت خلتي حتى من بعد، ياك لاباس؟ ايوا يخلي الله تنكون بيني وبينكم. نعاود لك في الحقيقة الخطر شوية ياك، ماشي هو هذاك عامر، ولكن تكونوا جالسة انا وياك ونعطيك. واخا يا عرفتي دابا اللي كيعجبني انا في هاد البنات اليوم، هاد العريسات ديال اليوم ولا حتى العرسان، كتسوليهم تتقول لهم دابا الله يكمل بخير، ايوا مدرا شنو كاين قضية الوليدات، تيقول لك لا لا حنا ما غاديش نخلطوا ونولدوا، بلاتي شوية حتى نتفاهموا ونجلسوا ونصايبوا المناخ الملائم لدوك الوليدات عاد نولدوا. الله الا تبارك الله عليكم، ماشي بحالنا حنا يلا تتزوجي ما كامل شهر شهرين تيقول لك مدرا جاب لك الله شي وليدات، واه راه يلا تزوجنا. ايوا لا واخا تدوز 6 شهور تتقول لك واش منك ولا منه، شكون اللي ما تيولدش، واه دغيا بيه فيه. تبارك الله عليكم. في الحقيقة الوليدات كيخصنا ما نديروهم حتى نوجدوا لهم بكل صراحة، لانه الوليدات راه ماشي غير اجي ودير الوليدات، فكر فين تحطوهم باش يكونوا عندنا ان شاء الله الطفولة تكون سالمه ان شاء الله لمستقبلنا. تبارك الله عليكم، ما عندي ما نتسالكم. واش موجده لهم يا لاله ام الفضل؟ واش غنقول لك، شتي زعما بكل صراحة هادشي ما بقى فيه ما يتخبى. انا تيبقى فيك الحال ملي تتكوني مشاركة مع شي حد الخير، ياك واحد الساعة كيدير طرن وكيلوحو في الارض وكينساك دغيا دغيا بالزربه. الله لاله ام الفضل ما كاري الخير، عطا الله. ايوا ودابا نكار الخير راه زعما لا اله الا الله، ما معاش لا هضره ولا وما معاش العشرة كاع زعما بصفة نهائية. ولكن كي قلتي يا لاله ام الفضل، بعض المرات في حياتنا كنتلاقاو ناس اللي كنحطوا فيهم كامل الثقة ديالنا، ولكن مع الوقت كنعرفوا بان هذوك الناس بصح ما كانوش يستاهلوا الثقة ديالنا وما كانوش يستحقوا اننا نساعدوهم او لا نمدوا لهم ايدينا. ولكن غادي نزيد نشجع ونقول كنبقاو دائما حنا اللي عندنا النية الطيبة على حق، وحنا اللي كنوصلوا، واللي كينكر الخير كينكر الخير الاخر ديال حياته كيجيب ليه حتى هو اللي كيرد ليه. هذا غير الصرف ياك. هذيك خلاتها جده الله يرحمها كتقول لي بنيتي اي تعامل كديريه مع الناس بحال القرعة الزيت معلقه في كل بيت. انا قلت لك مثل اخر. الله تبارك الله عليك. ايوا ندوزو شي حدايا لا ام الفضل، حيت انا كيبانوا ليا هما مستعدين، ولا فهمت شي حاجة راه فهموا من كلامك الشيء الكثير. جبدوا لي الصبورات وتسناو الصورة اللي غتظهر في الشاشة ونشوفوا لاله ام الفضل اش موجده لينا. تكايسي عليهم ربع النهائي. وياه زعما انت كنتي راتي عليهم. انا شوية ما نكذبش عليك كنت شوية. انا هادشي راه ماشي شي حاجة، ولكن غير شوية تاع التخمام ان شاء الله ويكون خير. موجودين؟ نطلقوا الصورة. واخا يا سيدي ارى لينا الصورة. الامهات شوفوا معنا مزيان. لاله ام الفضل. هانتوما لاله بان لك شي ياك؟ بان لالياتي بان لكم ياك؟ لاله غتعطيهم النص ولا تخليهم يلقاو المثله بوحدهم؟ لا ولا نعطيهم واحد شوية من واه. وسمعوا مزيان وركزوا. كيقول لك نكا الخير كيتعمر كسكاسو وكا نكار الخير كيتعمر كسكاسو وكا كا. انا بغا نقولوا نكار الخير غير كيعمر كسكاسو كا كا ماشي لا وكسكاس هو يا لاله ام الفضل هذا راه عمر المناسبة. ولكن شوف شحال الناس بيطعم. هاديك هزوا الالواح، الواح ديالكم زاكوره وسلا زاكوره. نكر الخير كيتعمر كسكاسو كا. عطيني شنو كتبتي يا ابتسام؟ كيعرف راسو. كيعرف راسو واخا. للاسف سلامه ما كتبت حتى شي حاجة. خريبكه كيطير. كيطير. بلاتي بلاتي لاله بالك جده وحدتيها. بانت لك شي جنح هنا، بان لك شي واحد الطاير. لا كطير براكتو، كطير براكتو، كطير براكتو. انا بان لي غير الناس كيطلوا. واخيرا غنمشيو اسيدي الفاس. اش كيكتبوا؟ كاين ناس كنقولوا نكر الخير كيتعمر كسكاس وكاين ناس. وغنشوفوا الجواب عند لاله ام الفضل. لا في الحقيقة قولي لي عطيهم الجواب الصحيح. نكر الخير ايه كيتعمر كسكاسو كينسى ناسو. صحيح. هكا يوصل كيقلب عليك وجهه. الله ما كيبقاش يعرفك. الله ينجيناك، الله ينجينا منهم بعدا بكل صراحة. لهذا نمشيو للثاني. نمشيو للثاني. ركزوا معنا تبارك الله على فاس. ايه المثلة الثانية غنشوفوها ثاني في الصورة. نشوفها. هذه على ما بغيتوش تعرفوها. ما غاديش تعطيكم لاله ام الفضل حتى شي إشارة لأن المثلة باينة وواضحة. واضحة باينة. تنظن انا واقيلا حتى الجمهور راه عرفها. الأمهات عرفتوها. ها لاله عزيزة عرفتها. رفعوا الالواح ديالكم. زاكوره سلا سلا خريبكه. يلا يلا خريبكه سربي. غادي ناخذوا الجواب من عند زاكوره. شنو مكتوب؟ حلو لسان. صوتك عافاك. قلبك حلو لسانه عسل. نمشيو نشوفوا سلا. للاسف سلا ما عندهم حتى شي حاجة، ما كتبوا والو. غادي نمشيو عند خريبكه. اللي على قلبه على لسانه. اوكي غنمشيو من خريبكه لفاس. فاس شنو كتبات؟ لسان عسل لسانه عسل والقلب قطران. قلب قطران. غادي نشوفوا الجواب الصحيح عند لاله ام الفضل. لاله ام الفضل عطينا الجواب الصحيح. الجواب الصحيح هو اللسان معسول والقلب قطران. والجواب الصحيح عند مدينة فاس. فاس. باينة ايه العرسان، ها اللسان هو خارج كيبان لك كيقطر بالعسل، هذاك اللي فوق اللسان شنو؟ قلب شوي بحال كحل. هذاك الكحوريه شنو غتكون؟ القطران. تنقول لكم ركزوا. تركيز في الحقيقة، ولكن هما تيتعلموا. لا كي قلتي لاله ام الفضل هما كيتعلموا. ثاني حاجة انا كنبغي نشكرك دائما، الامثلة ولا الحكم اللي كتجيبي ولا اي حاجة فيها موعظة وفيها دعوه صريحه تنقولها. الشباب ديالنا دائما يبقى مرتبط بالثقافة المغربية اللي فيها واحد البصمة كبيرة واللي كتميزنا على بزاف وبزاف من الدول العربية. دابا غادي نعطيو النقط اللي حصلوا عليها العرسان ديالنا في مسابقة العزيزة الغالية لاله ام الفضل. غنبدا بمدينة زاكوره اللي حصلوا على 0 نقطة للاسف. مدينة سلا ايضا 0 نقطة. قريبكا 0 نقطة للأسف. وفاس 4 ديال النقاط. من بعد ما تعرفنا على النقط اللي حصلوا عليها عرساننا في مسابقة لاله أم الفضل، مسابقة الأمثلة، غادي ناخذكم جميع ونمشيو ناخذوا استراحة فنية ثانية مع النجمة الجميلة رجاء بالمير. رجعنا لكم مشاهدينا الاوفياء من بعد الفاصل. ثالث مسابقة داخل بلاطو، مسابقة اللي خاصة بالازواج. شنو مطلوب منهم؟ الازواج غادي يكونوا في هذا الترومبولين ومطلوب منهم انهم يطرطقوا هاد 6 ديال النفاخات. غادي نذكر بان 5 ديال النفاخات، كل نفاخه بنقطة الا الحمراء اللي فيها البونوس ديال 2 ديال النقاط. مده المسابقة هي دقيقة و20 ثانية. ما غاديش نطولوا، غادي نبداو مع اول المتسابقين مراد ممثل مدينة زاكوره. مراد موجود؟ السلام عليكم. مستعد؟ مستعد ان شاء الله. عارف قانون المسابقة؟ عارف قانون. الحمراء فيها 2 ديال النقاط. اييه واخا نسبق هي الاولى ماشي مشكل. الا قدرتي علاش لا، حيت كتبان ليا هي العالية فيهم. ابتسام مآمنه به غادي يدير شي حاجة في هذه المسابقة؟ تيقع فيه. ها؟ تيقع فيه. واخا يا لاله، هادشي اللي كنتمنى وانا الثقة ديالك تكون في محلها. مراد مستعد؟ مستعد. شوف حتى تسمع الانطلاقة، حتى تسمع الكره. اي ان شاء الله عاد تبدا. واخا على بركة الله ينطلق العداد. allez مراد allez، يلا مراد ما تضيعش الوقت في هذيك مراد. يلا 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 ما تشوفش فيها. يلا oui oui يلا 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 مراد يلا oui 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 يلا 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 الوقت الوقت oui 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 مراد oui مراد يلا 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 صفرة مراد صفرة مراد صفرة يلا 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 مراد يلا oui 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 يلا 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 allez مراد allez allez مراد allez يلا يلا الوقت يا مراد الوقت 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 سير سير مراد يلا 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 فيها ما تشوفش فيها. سير سير مراد يلا ما تشوفش فيها. لا مراد لا مو فيها. يلا يلا ما تشوفش فيها. زيد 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 لا مراد صايب البرا صايب البرا فيها. يلا صايب البرا مراد صايب البرا. ينتهي الوقت. ابتسام كيفاش مراد؟ تبارك الله عليه. ياك؟ اش حدا مراد؟ شنو السهل شنو الصعيب؟ الحمراء ما قدرتش توفق فيها. ها الاخرانية ما عاونيش الموقع ديال الشوكة اللي كاينه في ال casque، حيت هي بعيدة عليهم شوية. ما حد كنقرب كنهبط راسي ما كنجيبهاش فيها مزيان. قلت لك راه الحمراء عالي. ولكن حيت من الشوفه انا كتبان غادي ننقص غادي نوصل ليها. ممكن كلشي ممكن، ولكن تبارك الله عليك راه درتي مجهود، راه من وسط 6 طرطقتي 4، راه تبارك الله عليك. الحمد لله على كل ما شاء الله عليك مراد. شكرا لك. مرحبا. من مدينة زاكورة غادي نمشيو عند علال ممثل سلا تحت تصفيقاتكم. ابتسام. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل علال، تفضل. موجودة باش تشجعيه؟ الله. تايقه فيه؟ ضروري. في نظرك عطيني واحد التخمين، شحال يقدر يطرطق من بالون؟ كنتمنى هذوك الخمسة. خمسة. حيت بعدتي على الحمراء ياك؟ الحمراء ما غيوصلش. حيت قلتي راه بعيدة. ان شاء الله. كنبغي نشكر الطاقم التقني دائما اللي كيسهر على السلامة ديال الازواج ديالنا، وايضا حتى الطاقم الطبي، لان كاينه مراقبة طبية للازواج والزوجات ولا حتى الامهات، فمشكورين. علال، نقولوا بسم الله. ان شاء الله. على بركة الله ينطلق العداد. برافو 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 برافو. برافو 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 برافو. برافو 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 برافو. الاخرين الاخرين الاخرين، ما تشوفش فيهم، ما تشوفش فيهم. برافو. برافو برافو برافو. برافو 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 برافو. ينتهي الوقت علال. اسماء. برافو برافو. انا دار جهده. وحق الله لا كنتي غتسكت لي القلب. واحد الوقيته ما عرفتش واش شفتوني، لقيت راسي كندير هاك نخرج. معاك. انا بصح قتلتيني بالخلعه. فين كانت الصعوبة عندك؟ شوية عاليين، جاوني عاليين، ولا ما عرفتش كيفاش l'entendre في بومبي فيها السر في ذاك ال bombage، كيفاش تعرف ت maîtriser. معليش معليش علال، تبارك الله عليك حتى انت يا اسماء، لانك ما حبستيش من التشجيع، برافو عليك. من مدينة سلا غادي نمشيو عند ايمن ممثل مدينة خريبكه. ايمن، واضح عندك قانون المسابقة؟ واضح. مستعد؟ متحمس؟ تفضل. شكرا مريم. واخا مريم. شيماء. باش ما تسخفش ايمن، بشوية. ها هو طالع وانا قلبي كيضرب. موجودة للتشجيع شيماء؟ ان شاء الله. مستعدة؟ مستعدة. لا انت ولا لاله سميه موجودين؟ واخا، على بركة الله ينطلق العداد. شوية. برافو ايمن. برافو، بشوية بشوية ايمن. بشوية عليك، بشوية عليك، بشوية عليك. باش ما تسخفش. بشوية ايمن، fixer راسك مزيان. شوية ايمن، شوية. بشوية بشوية. ايمن. خليها خليها ايمن، خليها تتوسط. شوية ايمن، شوية. باش ما تسخفش، شوية. برافو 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 برافو. allez ايمن. لا بعيد عليك، بعيد عليك. بعيدة بعيدة. نهبط. في وسط 6. استطعتي انك ترتق وحده. الله يجعل البركة. انا تبارك الله. برافو ايمن. شوف الواحد هو اللي يكون عنده القناعة. الله يجعل البركة. فين لقيتي انت المشكل؟ الصراحة ملي كتقرب لشي وحده كتزيد تبعت تما فين لقيت كتقول الصعوبة. لك راسك راه قربتي وراه راك انت بعيد. شوية ولكن انت فرحان بهذه الوحدة اللي ترتقت. موت. قال لك برافو أيمن، برافو. تبارك الله عليك. من مدينة خريبكة غادي نمشيو لفاس مع الياس ونشوفوا شنو غيدير. سميه. خليك لتحت منها وما تشوفش فيها. موجودة السلام عليكم. الياس. وعليكم السلام، خذ بلاصتك. الله يكون. تفائل. ان شاء الله خير. ان شاء ان شاء الله. الله يا لاله، نتمناو خير. تحت منها الياس وما تشوفش فيها. الياس موجود، ما غادي تبدا حتى تسمع الطب، واخا؟ OK. على بركة الله ينطلق العداد. oui الياس، الياس، oui oui الياس، oui الياس. زرقاء زرقاء. الياس. كمل كمل كمل. زرقاء زرقاء. زرقاء الياس. الياس اجي الزرقاء، الياس اجي الزرقاء، الياس اجي الزرقاء، الياس. زرقاء كتضيع الوقت. زرقاء الزرقاء الزرقاء الياس. شوية عليك. غادي حاول حاول الياس. حاول. ينتهي الوقت يا الياس، ينتهي الوقت. واستطعتي انك ترتق وحده. الياس انا كنت كنسمع الوالدة كتقول لك سير الزرقاء سير الزرقاء. علاش ما استغليتوش كلكم النفاخات اللي قراب؟ الزرقاء وما جابش مشيت الله. للزرقاء. ما جابش الله، ما جابش الله. ما بغاتش. ما صافي. كيما نبداو بالقراب عاد نمشيو لنا. وكي قالت ما جابش الله كيهربوا تا لا لا كيهربوا. لا لا مونيا. كيهربوا. كاين داكشي شكراً. كاين. تبارك الله عليك يا الياس، تبارك الله على عرساننا وعريساتنا لتشجيعهم وحتى كذلك الامهات. ودابا غادي نعطيكم النقط اللي حصلتوا عليها في هذه المسابقة اللي كانت اخر مسابقة داخل بلاطو، هي مسابقة الترامبولين. كانت شوية صعيبة، ما كانتش سهلة، انا غنأكد هذه النقطة هذه. غادي نبدا بممثلي مدينة زاكورة مراد اللي حصل على 4 ديال النقاط. للاسف علال ممثل سلا 0 نقطة، تعوض باذن الله. ممثل مدينة خريبكة ايمن نقطة واحدة، والياس ممثل فاس ايضا نقطة واحدة. من بعد ما تعرفنا على النقط اللي حصلوا عليها عرساننا في مسابقة ترامبولين، غادي نمشيو ونشوفوا العرسان ايضا شنو داروا في المسابقة خارج البلاط. خاصة في المراحل المتقدمة من البرنامج، والمطلوب منهم يبيعوا هاد الكاسكيطات ويحصلوا على أكبر مبلغ من النقود، وكل واحد وشطارته. أوه الناس هربوا. والو الكحط. اهلا. الواحد هو يستمتع بالجو. كاسكيت لاله العروسة. العز الله يسهل عليك. تقدر تبان في ديري لها 50 درهم واو شي حاجة باش تربحني بها. ديري لها 50 درهم شي حاجة تربحني بها. شي حاجة تربحني بها شي 20 درهم شي حاجة تربحني. تجيب لي راس المال هو هذا 50 درهم. عطية 20 درهم. الله يسهل عليك. عطية 20 درهم. يلا نخدم عندك. يلا سير. شكرا بزاف. تعاونوا معايا ديال العسل. عندك ما تعرفش علينا. مجهود ما سهلش قاموا به العرسان ديالنا، وكل واحد وكيفاش تعامل مع المسابقة، وردود أفعال الناس كانت مختلفة مع العرسان ديالنا. الله يسهل عليك، ما عليكش. لاله العروسة. شكرا شكرا بزاف، شكرا. بانت لي البليصه مروجه شوية، مبقى فيها شوية. الليل مشرف ياك عمي، الله يحفظك صحتك، الله يحفظك. تخليها لي هذيك، الله يعطيك الخير. ديريها راه تجيك زوينة، فنه فنه فنه. شكرا، الله يعطيك الخير. انا غنتعاون معك 50 درهم. الله يسهل. الله يرحم الوالدين، الله يرحم بها الوالدين، الله يحفظك، الله يجازيك بخير اخويا، الله يكبر بك، الله يرحم لك الوالدين. هاد le jeu هذا كيبغي بزاف ديال الاقناع، خاصك تهضر مع الناس، خاصك تاخذ وقتك. حنا مع مدروكين بالوقت، donc ما كتقنعش بزاف، ما كتعطيش لكل واحد الوقت ديالو. ملي ما شي واحد كيبان لك ما بغاش ولا هذا، كدوز لشي شخص واحد اخر. هنا فين كانت الصعوبة. كان le jeu زوين بزاف لدرجة انا ما سخيتش به، كيقولوا لي الوقت سهلة وانا مازال باغي نبيع اكثر في داك الشيء. المهم على العموم كان le jeu واعر. يعاونني في البلاطو ان شاء الله، هاد النقيطات يتزادوا لي على البلاطو ونمشي مزيان ان شاء الله. تجربة فريدة عاشوها العرسان في البيع والشراء، والمهم أنهم قدروا يجيبوا مبالغ مالية لنفوسهم. كيبقى فقط شكون الأكثر وشكون الأقل في المسابقة. أيمن علاش ضحكتي؟ كحالة عارفني غنهضر. ضروري. جاتك تجربة البيع والشراء؟ والو ما قفلت فيها والو. شنو اللي جاك صعيب فيها؟ كنت ظريف شوية، كنبيع بثمن زوين، كنت عامل. وراه البيع والشراء كيبغي الظرافه، كيبغي حلاوة اللسان. كثرت انا، زدت شوية من الظرافه. كثرتي. داكشي علاش ما بعتي ما شريتي. تبارك الله على السي علال، بيع وشري مع راسك ناضيه زعما ما بالكش مع الله. مقتنع براسك؟ كيف جاتك التجربة ديال البيع والشراء؟ ويسخر الله شي وجوه الخير، وجه الخير. توجهني بتحية، تحية لهم هذا النهار هذا، والله العظيم وربي يستر. تحية لهم، كنشكرهم، ربي يستر الجميع. من بعد ما تعرفنا على شنو دوزوا عرسانا في المسابقة خارج البلاطو، غادي ناخذكم جميع ونمشيو ناخذوا استراحة فنية شعبية مع الفنان الشعبي العامري ونرجعوا نكملوا. مرحبا بك معنا في بلاطو لاله العروسة، نورتينا، الف مرحبا. الله يكبر بك لاله دنيا. اول حاجة تنشكر الجمهور الزوين اللي حاضر معنا، وتحية للعرسان والامهات ديالهم، وبالتوفيق ان شاء الله في حياتكم الشخصية. سي العامري مرحبا بك، واكيد هي معروف عليك بانك ملحن وكاتب كلمات ايضا. الله يكبر بك، الحمد لله كاينه البركة، دازوا بزاف، عجبني ذاك العلام ميرا ميرا والقائمه طويلة الحمد لله. اكيد انه شنو بغيت نعرف انا منك، بحكم انك فنان كيحيي حفلات داخل وخارج ارض الوطن، شنو هو كيكون الفرق ما بين الحفلات هنا والحفلات مع الجالية المغربية المقيمه بالمهجر؟ والله العظيم ما كاينش فرق، راه هذوك اللي لهيه بحال هنايا حتى هما ناشطين، والشعبي متعطشين اكثر، والشعبي تيموتوا عليه المغاربة، تيموتوا عليه. شنو هو الجديد ديالك الفنان العامري اللي اكيد ان جمهورك غيبغي يتعرف عليه قريبا؟ الجديد ديالي هو اخر اغنية ديال كلمة با، شحال تجي في الفم زوينة وما يحس بكلامي غير اليتيم واليتيمه، والله يسمح لنا من الوالدين وتهلاو في الوالدين، تهلاو فيهم. اكيد سي العامري كنشكروك، بغيت منك كلمة اخيرة العرسان ديالنا. تنتمنى لك التوفيق لكم كاملين. اول حاجة حافظوا على الخاوه، واللي خسر راه ما خسر والو، اكيد كلهم رابحين، عرفوكم بزاف الناس، اكيد، وبالتوفيق في حياتكم الزوجية ان شاء الله، ونشوفكم ديما زوينين. وشكرا لك السي العامري، نورتينا والف مرحبا بك. شكرا، الله يكبر بك، بارك الله فيك، مع السلامة. من بعد ما استمتعنا بهذه الاغنية الجميلة للفنان الشعبي العامري، غادي نكمل معكم في جو المسابقات، اخر مسابقة داخل البلاطو، مسابقة ال quiz بعد الفاصل. رجعنا لكم مشاهدينا الاوفياء من بعد اخر فاصل واخر مسابقة داخل البلاطو، مسابقة ال quiz اللي غيكونوا الابطال ديالها هما العرسان ديالنا. كنذكركم مشاهدينا الاوفياء انكم كتتابعوا معنا ربع نهائي برنامج لاله العروسة في الموسم ديالو 18، مسابقة ال quiz. الكمبيوتر كيختار مجال من المجالات اللي مطلوب من العرسان ديالنا انهم يجاوبوا على الاسئلة اللي غادي نطرحها. الاجابة الصحيحة من الوهله الاولى كتعطيهم جوج ديال النقاط، بالاختيارات كتعطيهم نقطة واحدة. وما نطولوش اكثر وندوزو مع اول المتسابقين ممثل مدينة زاكوره، وتحت تصفيقاتكم غادي نستقبلوا مراد. مراد غادي نشوفوا مراد شنو غادي يختار لك الكمبيوتر، اي مجال من المجالات. بسم الله. اختار لك بالعقل. علاش ضحكتي؟ كتمنى يكون عندنا العقل. والله انت وزهرك. تفضل. تفضل طلع فوق ال tapis. موجود؟ موجود. على بركة الله ينطلق العداد. شنو هي اللغة الرسمية للبرازيل؟ البرازيلي. شنو هو مختصر منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة؟ أمور. كوالالمبور هي عاصمة أش من دولة؟ إكوادور. ما هو الشاعر المعروف بشاعر المرأة؟ شاعر المرأة شكون هو؟ شاعر المرأة. أمر. شحال هو عدد الأهرامات الرئيسية في مصر؟ 8. شنو هي اللغة الرسمية للبرازيل؟ الإسبانية، اللاتينية، البرتغالية؟ اللاتينية. شنو هو مختصر منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة؟ الإيسيسكو، اليونسكو، الأومس؟ إيسيسكو. كوالالمبور هي عاصمة أندونيسيا، الصين، ماليزيا؟ ماليزيا. شكون هو الشاعر العربي الراحل الملقب بشاعر المرأة؟ محمود درويش، نزار قباني، محمود درويش. محمود درويش. شحال هو عدد الأهرامات الرئيسية في مصر؟ 5، 3، 7. 7. ينتهي. نظرك شحال غتقول جبتي من نقطة؟ والله لا كنقدر. هذه الله. والله العظيم. نقطة واحدة. أنا غادي نعطيك الأجوبة الصحيحة. شنو هي اللغة الرسمية للبرازيل؟ البرتغالية. شنو هو مختصر منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة؟ اليونسكو. كوالالمبور عاصمة ماليزيا. شاعر المرأة نزار قباني. عدد الأهرامات الرئيسية في مصر 3 ديال الأهرامات. مزيانة؟ مزيانة. تفضل. من مدينة زاكورة غادي نمشيو عند ممثل مدينة سلا، وتحت تصفيقاتكم غادي نستقبلوا علال. مرحبا علال. الله يحفظك، ترحب بك جنة ونعيم. حافظ المسابقة أنت. حافظ. غنشوفوا غير الكمبيوتر شنو غادي يختار لك. الله يسخر. اختار لك أنا وزهري. هاد المرة الثالثة. المرة الثالثة وأنت كتجي في كاد أنا وزهري. إيوا حنا غنشوفوا زهرك شنو غادي يعطيك هاد المرة هادي علال. مستعد؟ على بركة الله ينطلق العداد. أول سؤال، فين كتواجد أقدم جامعة في العالم وما زال عاملة اليوم؟ هنا في المغرب، فاس. شنو هو القصد من مصطلح السلطة الرابعة؟ السلطة أمر. شكون هي أول دولة استعملت الطوابع البريدية؟ بريطانيا. أعطيني الناية وغني أغنية شكون غناتها؟ باس. شنو هي أكبر قارة من حيث المساحة في العالم؟ روسيا. فين كتواجد أقدم جامعة في العالم وما زال عاملة لليوم؟ القاهرة، تونس، فاس. فاس. شنو هو القصد من مصطلح السلطة الرابعة؟ الفن، الصحافة، الرياضة. الصحافة. كلها. أعطيني الناية وأغني شكون غناتها؟ أم كلثوم، شادية، فيروز. فيروز. شنو هي أكبر قارة من حيث المساحة؟ أستراليا، آسيا، إفريقيا. آسيا. نزل البركة عليك. حضي راسك، حضي راسك، حضي راسك. بشوية بشوية بشوية. شوية عليك. شوية. بلاتي. برافو برافو برافو. علال انا ما نكذبش عليك، انا tellement ركزت معاك وما حسبتش لك عدد الاجوبة الصحيحة، ولكن كاينه لجنة متخصصة في هذا الامر. انا غادي نعطيك غير الاجوبة انت غتقول لي فين اللي جاوبتي عليه وفين اللي ما جاوبتي. اقدم جامعه في العالم فين كتواجد؟ كاينه في فاس. القصد من مصطلح السلطة الرابعة هو الصحافة، وتحية جميع الصحفيين. شكون هي اول دولة استعملت الطوابع البريدية؟ صح، بريطانيا. أعطيني الناية وغني أغنية غنتها فيروز. أكبر قارة من حيث المساحة في العالم هي آسيا. آسيا. أنا قلت قارة. قارة. معليش. معليش. الاختيارات راني جبتها. تبارك الله عليك. أنا من بعد غادي نعطيك النقطة اللي حصلتي عليها تنتأكد من لجنة التحكيم. إن شاء الله. ما شاء الله عليك. تفضل. من مدينة سلا غادي نمشيو مدينة خريبكة ونصفقوا بشدة على أيمن. أيمن مستعد؟ مستعد. طلع فوق ال tapis roulant ونشوفوا الكمبيوتر اش من مجال غادي يختار لك. فنون. موجود؟ على بركة الله ينطلق العداد. شنو هو الاسم ديال الفيلم الأمريكي الشهير الذي أنتج سنة 1944 وكان يحمل اسم مدينة مغربية؟ كازابلانكا. الصينية هي أغنية مشهورة لفرقة مغربية، شكون هي هذه الفرقة؟ غيوان. شكون هو مؤلف مسرحية روميو جولييت؟ passe. الأوبرا نوع غنائي شهير، شنو هو الأصل ديالو؟ اوبرا بريطانيا. شنو هي الجائزة اللي كيقدمها مهرجان كان؟ شنو؟ مهرجان كان، شنو سميت الجائزة اللي كيقدم؟ كان. اوسكار. شكون هو مؤلف مسرحية روميو جولييت؟ هوغو، هيمينغواي، شكسبير. الأوبرا نوع غنائي شهير، شنو هو الأصل ديالو؟ إيطاليا، فرنسا، إسبانيا. اسبانيا. شنو هي الجائزة اللي كيقدمها مهرجان كان؟ الدب الذهبي، الأسد الماسي، السعفة الذهبية. السعفة الذهبية. بارك عليك. برافو ايمن، برافو. كي جاتك الأسئلة؟ مزيانة في أول مرة غطيح فيك فنون؟ أول مرة. لا معليش، أنا حسب نسترجمت عندك ثقافة شوية فنية، ما عندي ما يسالك. شوية. الاسم في اسم الفيلم الامريكي الشهير الذي انتج سنة 1944 وكان كيحمل اسم مدينة مغربية وفيلم كازابلانكا، وطبعا هو من الروائع السينمائية العالمية. اغنية الصينية اغنية مشهورة لفرقة مغربية كلنا كنعتزوا بها وكنبغيوها، هي فرقه الغيوان. مؤلف مسرحية روميو جولييت اكيد غادي يكون شكسبير. الاوبرا نوع غنائي شهير، شنو هو الاصل ديالو؟ هو ايطاليا. زقلت لك. وهي الجائزة اللي كيقدمها مهرجان كان، كيقدم السعفة الذهبية. تبارك الله عليك أيمن. من مدينة خريبكة غادي نمشي ولا مدينة فاس مع آخر المتسابقين إلياس. العمر عليك إلياس. إلياس ألف مرحبا. شكرا. وجود آخر مسابقة داخل البلاطو. إن شاء الله. عارفها؟ إن شاء الله. تفضل. بسم الله. ناخذ من الكمبيوتر التعليمات، غاب شوية عليك تيعطيني الاختيار. الياس بشوية تيعزل. صحة وسلام. مستعد؟ مستعد ان شاء الله. على بركة الله ينطلق العداد. شنو هو العنصر الغذائي الاهم لبناء العظام والاسنان؟ كالسيوم. شحال عدد العظام في جسم الانسان البالغ؟ العظام passe. شقيقه هو الاسم الثاني لألم يصيب الراس، سميت هذا الاسم الثاني؟ شقيقه الصداع. اش من نوع الصداع؟ المضادات الحيوية هي أدوية تستخدم لعلاج حالات العدوى. اش من حالات العدوى؟ فيروسية. الحصبة هي مرض فيروسي كيصيب الأطفال، شنو كنسميوه بالمغربية؟ الحمرون. شنو هو شحال عدد العظام في جسم الإنسان؟ 200، 204، 206. 204. شقيقة هو الاسم الثاني لألم يصيب الرأس، هو الصداع الصدغي، الصداع النصفي، الصداع الأنفي. النصفي، الصداع النصفي. المضادات الحيوية هي أدوية تستخدم لعلاج حالات العدوى الفيروسية، البكتيريا ولا الجلدية؟ البكتيريا. على سلامتك. الله يجازيك بخير. شوية عليك. عندك معلومات صحة. ناقلها مسمية. ناقل مزيان. تعطيني نقلة مرة. في نظرك شحال غتقول جاوبتي على من سؤال؟ كنظن شي 3 ولا 2. 3 ولا 2. هذا الحكم غنخليوه لجنة التحكيم، ولكن أنا غادي نعطيك الأجوبة الصحيحة باش يكون عندك فكرة. شنو هو العنصر الغذائي الأهم لبناء العظام والأسنان؟ هو الكالسيوم. شحال عدد العظام في جسم الإنسان البالغ؟ 206. الشقيقة هو الاسم الثاني لألم يصيب الرأس، هو الصداع النصفي. المضادات الحيوية هي أدوية تستخدم لعلاج حالات العدوى البكتيرية. والحصبة بطبيعة الحال هي مرض فيروسي كيصيب الأطفال ومعروف عندنا في المغرب بوحمرون. تبارك الله عليك إلياس. تبارك الله على عرساننا، ما شاء الله عليكم. كانت هذه آخر مسابقة في هذا البرايم، هذا ربع النهائي. ودابا غادي نعطيكم النقط اللي حصلتوا عليها في مسابقة ال quiz مع مراد ممثل زاكورة اللي حصل على نقطة واحدة. علال ممثل سلا 7 ديال النقاط. أيمن ممثل خريبكة 6 ديال النقاط. إلياس ممثل فاس 6 ديال النقاط. ودابا وصلنا للحظة اللي كنستناوها جميع، ولكن قبل كنذكركم مشاهدينا الأوفياء أنكم كتتابعوا معنا ربع نهائي برنامج لاله العروسة في الموسم ديالو 18. اليوم غادي يغادرنا زوج من الأزواج وثلاثة غادي يتأهلوا معنا النصف النهائي. شكون اللي غادي يمشي وشكون اللي غيكمل معنا المغامرة؟ المرتبة الأولى. غادي يتاهلوا معنا وغادي يفوزوا معنا بآلة للغسيل. حصلوا على ما مجموعة 22 نقطة. كيف دائما تنقول من أول prime كيظهر عليهم الرغبة ك couple أنهم يوصلوا للنهاية. كان عندهم تخوف من أنهم ما يوصلوش لهذه المرحلة، ولكن وصلوا. couple اللي غادي يتأهل معنا لنصف النهائي هما ممثلي مدينة فاس، إلياس وسمية كيتأهلوا معنا لنصف نهائي برنامج لالا العروسة. مبروك سمية ومبروك على إلياس. كان عندكم إرادة قوية أنكم توصلوا النصف النهائي وأنتم في نصف النهائي. ألف مبروك. لالا مونيا كنشوفوا الدموع ديالك. أكيد البرنامج ديالنا كنقول دائما فيه أحاسيس، لأن لالا مونيا كان عندها رغبة كبيرة أن وليداتها يوصلوا لنصف النهائي ولما لا النهائي. تبارك الله عليكم مرة أخرى، ألف مبروك. المرتبة الثانية مراد وابتسام في نصف النهائي ممثلي مدينة زاكورة. طبيعة الحال couple ما نقدرش نوصفه أكثر لأنه مجد ومجتهد. ألف مبروك عليكم التأهل، ألف مبروك لالا عزيزة. المرتبة الثالثة والأخيرة للأسف غنبغي نذكر بأن المرتبة الثالثة كانت أيضا مناصفة مع ممثلي مدينة زاكورة، حصلوا هما أيضا على ما مجموعة 19 نقطة. كان جد ومثابرة وإصرار أيضا رغم الكثير من العثرات اللي عثروا، ولكنهم استطاعوا أنهم يوصلوا لهذه المرحلة ربع النهائي ويتأهلوا لنصف النهائي. اللي غادي يتأهل معنا نصف نهائي برنامج لالا العروسة هم ممثلي مدينة خريبكة، أيمن وشيماء كيتأهلوا لنصف النهائي. للأسف كيغادرنا couple مدينة سلا اللي حصل على 16 نقطة، علال وأسماء ولالا فاطمة. تفضلوا حدايا. لالا فاطمة للأسف كيغادرنا علال وأسماء ولالا فاطمة. الصراحة ما سخيناش بيهم، surtout لالا فاطمة اللي نورتنا من الأول، الضحكة ما فارقتهاش. لالا فاطمة نورتينا وسعدتينا. علال، أسماء، تفضلوا حدايا. دائما كتكون صداقات متينة في برنامج لالا العروسة. علال، أسماء، علال كلمة لأصدقائك اللي بقاو اللي تأهلوا النصف النهائي. يسهل عليهم كاملين وكنتمنى لهم التوفيق إن شاء الله، وتبارك الله عليكم. نتوما راه خوتي، احنا دوزنا هاد الايامات ماشي هي بزاف، ولكن الحمد لله رانا نتوما ربحت خوتي جداد. اكيد اكيد. نعم نعم. انا اكيد في برنامج لالا العروسة عندنا كتبقى الصداقات دائمة. اسماء ما بغيتش نشوفك كتبكي، ولكن شوف قلنا بان قانون المسابقة كيحتم انه يبقى فائز واحد، ولكن دائما غتبقى لك في حياتك كاملة انك عروسه من عريسات برنامج لالا العروسة موسم 18. خليك ديما مفكرة. كلمة للعريسات اللي بقاو. كنبغي نشكرهم وكنقول لهم الله يسهل عليكم. الله يسهل عليكم وراكم خوتي. ماشي كنتي رائعة اسماء، كنتي رائعة وانت انسانه طيبة ورائعة القلب. لالا فاطمة انا ما سخيتش بك، هاد الضحكة ديالك ديما غنتفكرها وما بغيتش نشوف الدموع. سلمينا على الغالي ومبارك. زيديني الاخر. زايد زايد. هاد الوليدات بوسيهم لي كاملين وسلمي لي عليهم. كلمة لصحاباتك. شوف لالا عزيزه كتبكي، شتي كتونسيها كتشكرهم بزاف. الله يوفقهم والله. وكلهم وليداتي، والله يسهل عليهم والله يعاونهم. الله يحفظكم ونورتونا شرفت. اي تفضل. واحد التحية للناس اللي خدام معاهم في الشركة اللي ساعدوك بانك تكون معنا، كنوجهوا لهم تحية وشكرا انكم ساعدتوا علال باش يقدر يكون معنا. من RH بايجا والسي هشام والسي عبد العالي. شكرا لاله بهيجه والسي هشام والسي علي، كنشكركم بزاف. كنبغي نشكرك لاله دنيا. الله يخليك حبيبتي، وليا الشرف انني خليك ليا الشرف ليا انا. شكرا لهذا الجمهور والطاقم التقني. شكرا. لاله العروسة بدورها كتشكركم على تواجدكم معنا وعلى اختياركم للبرنامج وكتهديكم قصيمه. تفضل شنو بغيتي؟ بغيت نشكر الجمهور الكازاوي. اي جمهور كازاوي. الجمهور السلاوي. اي مدينة سلا، تحية خاصة. شكرا. الجمهور السلاوي والجمهور القنيطري. مرحبا مرحبا، وتحية لجميع المغاربة فين ما كانوا. برنامج لاله العروسة كيشكركم على المرور ديالكم وكيهديكم قصيمه شراء بقيمة 20,000 درهم. الف مبروك عليكم عرسانه التاهل لنصف نهائي برنامج لاله العروسة، كيتسناكم الشيء الكثير، وجدوا راسكم. اما انتم جمهور. السلام عليكم الناس ديال اليوتيوب، كي دايرين؟ بخير، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. شحال هادي ما حطيت لكم شي فيديو في اليوتيوب، كنت غابر. المهم اسباب راه قلت بزاف ديال الحوايج في انستغرام، الناس اللي ما عندهمش انستغرام ديالي، المهم الناس اللي ما عندهمش انستغرام ديالي، هذا هو انستغرام ديالي، دخلوا شوفوا ستوريز وغتفهموا شحال من حاجة. المهم خوتي، كنا باغي نديروا واحد الفيديو اللي نضحكوا فيه، درناه فهمتي، حتى الاخر قلبنا نساليو، صدقت مهرس الحسين التليفون ديالو، ماشي تليفون iPhone XS Max، راه ماشي. المهم خوتي غتشوفوا تفرجوا في ال prank، وباش ما كنقولوا ماشي prank هو هذا، راه كنا كنضحكوا صدق بصح، هادشي راه ضحك الباسل هو هذا. المهم خوتي كملوا la vidéo حتى الاخر، ما تنساوش ديروا like subscribe. لا حنا كنسخنوا شايب، حنا سخنا سخنا، ناري ناري ناري، سخنا خويا سخنا، يلا السبيطار خويا، يلا السبيطار، مشي السبيطار، يلا مشي السبيطار، باش ديما يلا السبيطار، يلا يلا السوج حسن، انت سخفان اخو ايوب، يلا ايوب يلا عيش باش عيش، كون خوخه كون خوخه، لا باغي نموت باغي نموت، يلا يلا جيني سير ولا غنحل حوايج فيديو يا التليفون ديالو. لا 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 والله ما طراش لي شي حاجة، والله ما طراش شي حاجة، والله ما طراش شي حاجة. الله يلعبك، والله يحفظك، انا ضربك الصح. واحد واحد اثنين، واحد واحد اثنين.